كن مع الله ترى الله معك. كن مع الله ترى الله معك، وتيقن أنه لن يقطعك، وأنب تلقى سدادا وهدى، ويزل عنك الذي قد أوجعك. كم له سبحانه من نعمة، ولكم من فضله قد متعك. وإذا دمعك قد فاض، فما غير ذي الرحمة يمحو أدمعك. وإذا صدرك قد ضاق، فلا ترجو إلا هو، فكم قد وسعك. ما سوى الله ملاذ يرتجى، فاستعنه فعسى أن يسمعك. وإذا